أداء للأمانة ختم سماحة السيد وهذا بسم الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. إنا لله وإنا إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة. لا حول ولا قوة. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا بقاء إلا لله. قعدوا جميعا شوي رجاء. لا حول. كاس السيدي. لا لا ذهب كسر. هذا ختم المكتب. هذا ختم المكتب بعد حتى لا يستخدم. لا بقاء إلا لله. لا بقاء إلا لله. لا حول ولا قوة إلا بالله. نستغفر الله من أي قصور أو تقصير، وإن شاء الله يتقبل هذا الجهد. السيد كان يسعى دائما أن يخدم المجتمع، يخدم الفقراء، المبلغين، يؤدي خدمة اجتماعية. كان يشعر بأنه تصديه مسؤولية، وقد أصر عليه كثير من العلماء والفضلاء على التصدي في وقت كان الظرف صعبا جدا أيام أبان الطاغية، وكان يتعرض للخطر لذلك، ولكنه قال أنا أشعر بتحمل المسؤولية. الآن ذهب إلى ربه، وإن شاء الله نكون على هذا الطريق، وفي إتلاف الختم الشخصي لسماحته وختم المكتب بعد لا يكون هناك مجال لاستخدام هذين الختمين. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يطيل في عمر المراجع الكرام، وأن يوفق الحوزات العلمية لأن تخرج مراجع الدين المؤهلين الجامعين للشروط إن شاء الله. تستمر هذه المسيرة حتى يأذن الله سبحانه وتعالى بتعجيل فرج مولانا الإمام المهدي المنتظر عجل الله تعالى فرجه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.